اديني ودنك كده وقرب. هل السي ار تي ما بتعتمدش على المواعيد؟ طب هل السي ار تي لازم فيها اعتمد على ميعاد الساعة 1 او 3 او 9؟ ايه رأيك؟ ليك انت الإجابة المرة دي، انا مش هجاوب. عاملين ايه يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير. الفيديو ده متسجل يوم 24/3/2025. انا لحد يومنا النهارده انا لسه بتسأل على السي ار تي. طيب، طول ما الموضوع انا حاسس فيه لخبطة، انا كده هطبق قدامك لايف، مع ان انا عملت ده قبل كده مرة والسي ار تي شرحتها نظري وشرحتها عملي لايف على الماركت. المرة دي انا هطبق لايف على الماركت. يعني ايه؟ يعني المرة دي انا هدخل تريد قدامك عشان احاول افهمك الفكره بتاعه الماركت او ازاي بيتم حجز الاسعار. طبعا انا عارف ان في مشكله بتواجهها اغلب الناس، ان السي ار تي بيتم نشرها بصوره غير صحيحه. بلاقي ناس بتقول ان هو مش لازم تستخدم فيها مواعيد، انت افتح فريم ال4 ساعات واستنى السي ار تي. هل الكلام ده منطقي؟ اكيد مش منطقي. مفيش حاجه اسمها افتح فريم ال4 ساعات، مفيش حاجه اسمها ربع ساعه، مفيش حاجه اسمها تستخدم السي ار تي بدون ميعاد. وهي دي الفكرة، وهي دي الفكرة. لذلك لما أنا عملت الفيديوهات السابقة أنا نوهت عن 3 مواعيد فقط لا غير. أنت اللي عليك كأن أنت واحد لسه بتدرس في الماركت، المفروض هتبتدي تدور على الرنجات دي وتبتدي تستخدمها تفهم الحركة بتتم إزاي وليه. وهي دي الفكرة، إن أنا لحد الآن بواجه أسئلة. ليه يا دكتور السي ار تي مش كل يوم؟ لان السي ار تي بتتكون كل يوم ولكن بشكل مختلف. هل انا عرضت عليك كل الاشكال بتاعت السي ار تي؟ لا. هل انا وريتك كل التنفيذات بتاعت السي ار تي؟ برضه لا. لذلك انت المفروض كأن انت واحد بتجتهد وبتحاول تكتشف الموضوع، لسه بتعمل اكسبلور. لازم تدور وتشوف الموضوع بيحصل قدامك كل يوم. ما تفتكرش الموضوع بالسهولة دي او بالطريقة اللي انا بعرضها لك بيها انت كده هتتعلم. ده شيء مش منطقي، ده شيء مش منطقي. لازم تعمل الموضوع ده لمدة 3 شهور ل6 شهور. لازم تبعد عن كل الكوميونتي او كل الناس اللي حواليك اللي بتحاول تقول لك معلومات غلط. طب ايه المعلومات الغلط المنتشرة عن السي ار تي؟ المعلومات المنتشرة غلط عن السي ار تي رقم واحد ان السي ار تي ملهاش مواعيد. ده اكبر شيء غلط، اكبر شيء مغلوط، اكبر شيء منتشر. المشكلة في ايه؟ المشكلة إن الناس اللي بتنشر المعلومات دي أو الناس اللي بتعمل ده على ريبلاي مود. عشان الناس اللي بتسأل يعني إيه ريبلاي مود؟ كلمة ريبلاي مود أو ماركت ريبلاي معناها إن أنا أعمل كده ريبلاي تريدنج وأعمل كده لونش بار ريبلاي. مجرد ما أنا بعمل ده أقدر أقص الشرط بالشكل ده. أنا طبعا ما عنديش بار ريبلاي. ليه؟ لأن لو تاخد بالك هنا مكتوب 30 day free trial، يعني أجرب لمدة 30 يوم مجاني. ده معناه ايه؟ ده معناه ان الاكونت ده من ساعه ما اتفتح ما استخدمش البار ريبلاي في الاساس. يعني كل اللي انا بعمله هنا بعمله لك على اللايف ماركت. لاحظ كده، ماركت اوبن، يعني مفيش اي بار ريبلاي. ايه المشكله بقى؟ ان انت الناس لما بتعمل لك الموضوع ده بالريبلاي ماركت ويقول لك بص اصل هي بتدخل كده السي ار تي ويعمل لك كده ويعمل لك كده وتلاقي البار ريبلاي ماشي وتلاقي السعر صعب جاب الهدف ويثبتها لك بان هي بتتعمل من غير مواعيد. ولذلك دي أسوأ ميثودولوجي او أسوأ طريقه انت تتعلم بيها. ما ينفعش تتعلم على بر بلاي، ما ينفعش، ما ينفعش، لان المشاعر اللي بتبقى موجوده في الماركت الحقيقي مش هي الموجوده في الريبلاي مود. وبالتالي المفروض ان انت تعمل تيست للموضوع ده بنفسك. لازم تقيس ولازم تشتغل بايدك. ما تقوليش ان فلان الفلاني عملها بريبلاي ماركت، ما تقوليش فلان الفلاني عملها بايه. كل الاشياء دي ما تهمنيش، ما تهمنيش. طول ما انت مش بتعرف تطبق على الماركت الحقيقي اذا كل اللي انت بتقوله لي ملهوش اي 30 لازمه. اي حد بيعرض شيء على حركه حصلت قديمه، اي شيء بيعرض حاجه على بر بلاي، انا بوعدك تاني، انا بوعدك الناس دي مش بتعرف تشتغل، الناس دي مش بتتريد. ليه؟ لان الناس دي مش بتطبق على ماركت حقيقي. فالناس تخش تحفظ الفيديو وتحفظ حركه الشموع وتيجي تطبق قدامك. ادي السي ار تي اشتغلت اهي. تيجي انت تجرب تلاقيها مش شغاله معاك. طب ليه؟ ما لازم تسال نفسك ليه. لازم تسال نفسك ليه. لان انت بتتعلم غلط. اتفقنا على الموضوع ده عشان الموضوع ده أنا مش هتكلم فيه تاني ومش هفتح موضوع السي ار تي تاني. دي اخر مره انا هعمل قدامك الموضوع، ولكن المره دي انا هعمل اكسكيوشن لايف على الماركت عشان افهمك واخليك تكتسب ثقه في حركه الماركت. انا لما نزلت مواعيد السي ار تي قلت لك ان انا مهتم ب3 مواعيد: مواعيد الساعه 1
ميعاد الساعة 3، ميعاد الساعة 9. طيب دلوقتي الساعة كام؟ دلوقتي الساعة 9:13 دقيقة. يعني حاليًا أنا المفروض شغال في الtime zone بتاع الCRT. طيب أنا هاعمل إيه؟ بكل بساطة اللي أنا هاعمله هو إن أنا هاحدد عندي شمعة الساعة 08:00 وشمعة الساعة 09:00. لاحظ كده إن الشمعة دي الساعة 09:00 أو بالمعنى الأدق دي كانت افتتاح شمعة الساعة للساعة 09:00. طيب عايزين شمعة الساعة 08:00. طيب آدي شمعة الساعة 08:00، إذًا أنا شغال في time zone ما بين الساعة 08:00 للساعة 09:00. طيب فين أعلى قمة اتكوّنت في الrange ده بالكامل؟ الrange اللي أنا شايفه قدّامي ده، فين أعلى قمة وأدنى قاع؟ ده أعلى قمة، ده أدنى قاع، بالشكل ده. إذًا السعر حاليًا سحب لي القمة، ليه؟ لأن السعر حاليًا تم تداوله أعلى من القمة بتاعة شمعة الساعة 09:00. إذًا اللوجيك والمنطق بيقول إن أنا أشوف السعر المفروض دلوقتي يتحرك لحد قاع الساعة 08:00 اللي هو كان متسجل عند الساعة 08:20 دقيقة، لأن ده أدنى قاع اتكوّن في الrange ده بالكامل. آدي رينج شمعة الساعة بيبدأ من الساعة 08:00 ينتهي الساعة 09:00. السعر هنا صعد سحب لي القمة اللي موجودة هنا. إذًا حاليًا أنا عيني بتبُص فين؟ عيني بتبُص على القاعدة بالشكل ده. أوكي؟ إذًا لمّا هاجي هاtrade دلوقتي هيكون المستهدف بتاعي القاعدة بالشكل ده. ناخد بالنا السعر هنا بعد ما سحب القمة ديّة ساب لي fair value gap إيجابية بالشكل ده. لاحظ إن السعر كسر الجاب الإيجابية ديّة ونزل بالمنظر ده، حوّل لي الجاب ديّة لinversion fair value gap. إذًا الجاب دي بالشكل ده اتحوّلت لinversion fair value gap. يعني السعر صعد كوّن لي جاب، السعر نزل صحّح ما وصلش للجاب، عمل لي قمة أدنى من القمة السابقة والسعر نزل كسر الجاب ديّة. إذًا الجاب دي بالنسبة لي اتحوّلت لinversion fair value gap. طيب أنا حاليًا مستني إيه؟ الجاب دي هتكون هي الentry zone أو الentry model اللي أنا هاستخدمه هنا باستهداف القاع ده، اللي هو الsell side liquidity ده. طيب لاحظ دلوقتي السعر عمل إيه؟ السعر كسر الinversion fair value gap وطلع فوقيها مرة تانية. طب ده يقول لي إيه؟ ده يقول لي إن ما فيش model entry اتكوّن. ليه؟ لأن أنا كنت مستني السعر يكوّن لي الجاب دي تكون الentry model بتاعي. هل السعر عمل ده؟ ما عملش ده. إذًا كل اللي عليّا هو إن أنا أعمل إيه؟ أستنى، أفهم السعر هيعمل إيه. هي دي الفكرة. إذًا أنا مستني حاليًا، عايز أشوف هل السعر هيسحب لي الbuy side liquidity ده مرة تانية والّا السعر هيرجع ويخترق الinversion fair value gap مرة تانية ويدّيني entry model. طبعًا تفضيلي الشخصي النهارده ورؤيتي للناسداك إن هو قابل للبيع أكتر من إن هو قابل للشراء. لذلك كل المعايير النهارده متوفرة لأن صفقة الCRT هتكون ناجحة بنسبة 90%. لكن أنا كمتداول مش مستني آخد قرار سريع من الماركت عشان الماركت بيصعد أو بيهبط. لازم أستنى وأشوف setup قوي، setup معين أقدر أعتمد على الدخول بيه في الماركت. لذلك أي شيء بيحصل قدامي من حركة الشموع هي عبارة عن طلبات. يعني إيه طلبات؟ عبارة عن أشياء أنا باطلبها من الماركت. يعني أنا لو السعر اداني جاب إذًا أنا اتكوّن عندي موديل entry. طب الماركت عمل عكس اللي أنا عايز أشوفه، إذًا أنا مستني. فما فيش حاجة اسمها برضه عشان ده من ضمن الحاجات اللي أنا باشوفها إن هي أي gap تتكسر عندي تبقى inversion fair value gap. طب هل ده منطق؟ أكيد لأ، لأن السعر كسر الgap دي، مش السعر كسر الgap دي. طب لمّا أرجع لها السعر عمل إيه؟ كسرها تاني للأعلى. إذًا هل أي gap تتكسر عندي تبقى inversion fair value gap؟ أكيد لأ، مليون المِيّة لأ. يعني يا ريت الموضوع كان بالسهولة دي، والله يا ريت الموضوع كان أي جاب تتكسر تتحول لinversion fair value gap ولا أي جاب ينفع أصلًا أعتمد عليها في الدخول. لأن الموضوع بيتم التسويق ليه بطريقة غير صحيحة تمامًا. والمشكلة إن كل الناس اللي باشوفها بتعمل فيديوهات أو كل الناس اللي باشوفها بتتكلم في الموضوع ده، كل اللي بتعمله على حركة سابقة أو بتعمله على بَر بلاي.
طيب فين الكلام ده على السوق الحقيقي؟ ما تعرفش، ما تعرفش، وأنا باقول لك أنا أقسم لك بالله مش هتعرف، مش هتعرف لأن الناس دي ما عندهاش شيء تعمله غير إن هي تماركت لنفسها، تماركت لنفسها عن طريق إيه؟ عن طريق نشر معلومات عن الماركت بحجة الوعي والفهم، طب هل ده شيء صحيح؟ لأ، لأ، ليه؟ اسأل نفسك ما هو المشكلة بقى في الناس إيه؟ المشكلة إن أنت لمّا بتيجي بتطبّق هل بتلاقي الكلام اللي بيتقال في الفيديوهات بيحصل معاك؟ لأ. ليه؟ لأن بيتم عمل marketing للموضوع ده بطريقة سيئة جدًا، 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 والناس فاكرة إن أنا من فيديو 10 دقايق أو من فيديو ربع ساعة كده أنا بقيت فاهم الmarket ماشي إزاي، وفاهم الأسعار إزاي بيتم حجزها، وكل الكلام ده مش صحيح، كل الكلام ده مش صحيح. لذلك في حالة إن أنت كنت بتتعلم بالمعنى الأدق أنت مش محتاج غير استراتيجية واحدة، لكن لازم تفهم آلية عمل الmarket، لازم تفهم حجز الأسعار بيتم إزاي وليه. عشان في ناس لسه فاكرة إن أي جاب بتتكوّن أقدر أدخل منها، أي entry model أقدر أعتمد عليه، أي جاب تتكسر تبقى inversion fair value gap والكلام ده مش صحيح، مش صحيح. طيب لاحظ بقى كده السعر رجع تاني للجاب، كسرها، إذًا حاليًا أنا عايز أشوف السعر بيكوّن لي جاب، في حالة إن ده حصل إذًا أنا توافر عندي دخول، في حالة إن السعر صعد للأعلى مرّة تانية ما عنديش دخول. لاحظ إن أنا باجيب معاك تسلسل الأحداث وباقرا معاك حركة الشرط من قبل ما الشرط يعملها، ليه؟ عشان أفهّمك أنا بافكّر إزاي، عشان أفهّمك الmarket بيتصرّف إزاي، لإن أنا لو فكّرت في شيء وما لقيتهوش في الmarket معنى كده إن أنا لازم أصبر، لازم أستنى، مش معنى إن الmarket أغلق بالشمعة دي تحت الجاب دي خلاص يبقى أنا كده أدخل، لأ مش صح، مش صح. عايز أشوف هل السعر هيكوّن لي جاب والّا لأ؟ لاحظ إن السعر فتح بvolume imbalance هنا يعني السعر ما فيش أي تداول ما بين الclosing price أو closing بتاع الشمعة دي أو سعر الإغلاق ما بين الشمعة دي والopening price بتاع الشمعة دي، يعني هنا ما يسمى بالliquidity void أو منطقة لم يتم فيها تداول الأسعار. لاحظ لحد الآن السعر ما كوّنليش fair value gap أقدر أعتمد عليها في الدخول، ولكن برضه نخلّي بالنا إن السعر سايب buy side liquidity هنا. يعني ده بالنسبة لي buy side liquidity ممكن السعر يدخل يسحب القمة ديّة بعد ما السعر الساعة 09:30 يعني حاليًا فاضل 4 دقايق على السوق الأمريكي، وارد إن السعر يصعد يسحب القمة ديّة، هل ده شيء وارد؟ آه شيء وارد، شيء وارد إن هو يحصل، لذلك دايمًا باوصّي بإن أنت يكون عندك صبر، لازم يكون عندك صبر على الmarket ولازم تفهم حركة الmarket بتكون رايحة فين وليه، أهم حاجة تبقى عارف ليه. يعني أنت لو مش عارف الmarket هيتحرك ليه، أنا باوعدك أنت بتآمر. سوري يا شباب معلش الباب خبّط، تاني هارجع للموضوع، لو أنت مش عارف الmarket بيروح فين أو بنسبة كبيرة الmarket هيروح فين، أنت كده بتآمر، أنت كده بتدّي لنفسك كارت بتكتب عليه مرحبًا بالخسارة، لو أنت مش عارف الmarket هيروح فين بنسبة 90% كل اللي أنت بتعمله ده بيكون غلط، كل الخسارة اللي بتحصل فيك يعني أنا هاستغرب لو أنت فعلًا مش عارف سببها، لأن أغلب الناس بتخش بتبيع وبتشتري وهي مش عارفة بتبيع منين وبتشتري منين ولحد فين، وهي دي الفكرة من شرحي للCRT إن أنا في الCRT حبيت أعمل موديل أوضح لك بيه الstop loss بتاعك هيكون فين، الهدف بتاعك هيكون فين، الentry بتاعتك هتكون فين، بناءً على معايير ثابتة ما بتتغيرش. ليه؟ لأن أي شيء لو أنت فاكر إن هو بيكون بعشوائية في الmarket أو أنت من الناس اللي أنت شايف إن الmarket بيتحرك بعشوائية وframe الدقيقة عشوائي، أنا باوعدك إن أنت غلطان، غلطان، غلطان. ما فيش حاجة اسمها market بيتحرك بعشوائية، هل من المنطق سوق بيتضخ فيه 6 تريليون دولار هيكون في frame الدقيقة بيمشي بحركة عشوائية؟ هل أنت شايف إن ده شيء يدخل العقل؟ ما ده مش منطق، ده مش منطق. فأنا باستغرب إن الناس اللي بتقول إن الmarket عشوائي أو فريم الدقيقة عشوائي، أنا باستغرب بجد الكلام ده، باستغرب الكلام ده. قُل إنك ما بتعرفش تشتغل على الدقيقة، لكن ما تقولش إن فريم الدقيقة عشوائي، لأن فريم الدقيقة مش عشوائي، هي دي كل الفكرة. طيب ناخد بالنا فاضل حوالي 30 ثانية والسوق الأمريكي يفتح،
عايز اشوف البيهيفير بتاع السعر هيتصرف ازاي. لاحظ ان لحد الان تسلسل الحركه اللي هنا، الهابط ده، صعدنا، هبطنا مره تانية، مفيش اي جاب اتكونت اقدر اعتمد عليها كوسيله للدخول. لكن هل في حاجات تانية اقدر اعتمد عليها؟ اه، اقدر اعتمد على الاوردر بلوك اللي موجود هنا. لكن انا بطبعي ما بحبش اعتمد على الاوردر بلوك بدون فير فاليو جاب. ليه؟ لان الفير فاليو جاب هي الدليل القوي على الديسبيسمنت، هي الدليل القوي على الحركه. بمعنى ان انا لو ما شفتش فير فاليو جاب متكونه هنا، اذا ما فيش اي ديسبيسمنت في الحركه. هي دي كل الفكره. طيب هو السوق الامريكي افتتح دلوقتي، هل اقدر اعتمد على الجاب دي؟ لا، ما اقدرش اعتمد على الجاب دي. باي ذا واي، يعني السعر تقريبا نزل جاب القاع. هنا السعر ما سابليش انتري موديل، ده شيء ما يزعلنيش. هل لاحظ السعر هنا نزل، ضرب السيل سايد ليكويديتي بالشكل ده وابتدى يصعد؟ هل انا عندي مشكله ان انا ما تكونليش انتري موديل هنا؟ مستحيل، مستحيل. لذلك لو في نوع معين من الانتري موديل ما توفرش معايا، مفيش اي مشكله، ده شيء ما يزعلنيش، ده شيء ما يضايقنيش. بكره هلاقي تريد، السيشن اللي بعديها هلاقي تريد، بعد بكره هلاقي تريد، الاسبوع اللي جاي هلاقي تريد، الشهر الجاي هلاقي تريد، كل يوم هلاقي تريد. لكن الفكره دايما الشيء اللي انا ما بحسش فيه بالكمفورت زون ما بشتغلهوش، لان انا مش داخل هنا اخسر فلوس ولا داخل العب، انا هنا مش داخل العب. لان في ناس فاكره الموضوع كله بيعتمد على ان انا ادوس باي او ادوس سيل، الموضوع اكبر من كده بكتير. لذلك خليني اقول لك حاجه بسيطه، اديني ودنك كده وقرب. هل السي ار تي ما بتعتمدش على المواعيد؟ طب هل السي ار تي لازم فيها اعتمد على ميعاد الساعه 1 او 3 او 9؟ ايه رايك؟ ليك انت الاجابه المره دي، انا مش هجاوب. على ما اعتقد كل شيء معمول قدامك لايف على الماركت المره دي. لاحظ الانتري موديل ما تكونش عندي هنا، ما شفتش اي فير فاليو جاب، لكن السعر طلع تريد للاوردر بلوك ده بالشكل ده، وابتدينا نشوف الهبوط للاسفل. لكن انا لما بستخدم شيء معين في الدخول لازم كل معايير الدخول تكون متوافره معايا. يعني مش عشان خاطر اوردر بلوك بدون ديسبيسمنت يبقى ادخل، ولكن الفكره ثابته ما بتتغيرش. ميعاد الساعه 1، ميعاد الساعه 3، ميعاد الساعه 9. مجرد ما الثلاث مواعيد دول يكونوا عندي، انا ببدا اراقب الشرط وبستنى واشوف انتري موديل اكون انا في الكومفورت زون وانا بستخدمه، اذا كان فير فاليو جاب، اذا كان بريكر بلوك، اذا كان اوردر بلوك. انا مش هفرض عليك انتري موديل معين، انا مش هقول لك استخدم كذا مكان كذا، انا ماليش اي سلطه ان انا افرض عليك اي انتري موديل. لكن الفكره انك تبقى فاهم، فاهم السعر هيروح فين وليه. لاحظ ان السعر مجرد ما جاب السيل سايد ليكويديتي، السعر ارتد للاعلى. طيب عينك تروح فين؟ عينك تروح على الباي سايد ليكويديتي. هي دي الفكره، هي دي الفكره، هو ده الموضوع. مش هعيد تاني السي ار تي، خلاص انا عدت الموضوع بما فيه الكفايه، وكررت الموضوع اكتر من مره، ولحد الان لسه في ناس بتشكك في موضوع السي ار تي، او بتشكك في المواعيد، او بتشكك في الحاجه اللي بتتعرض قدامها. انا مش هوضح تاني الموضوع ده. اتمنى الموضوع يكون بسيط، اتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، بالتوفيق لكم جميعا كده يا رب.